السلام عليكم، شالوم. اليوم تنتواجدوا مع الفنان الكبير نيوراي في مدينة نهارية في إسرائيل، ونخليو ليه المجال فاش يعرف بنفسه وبالمجال اللي تيشتغل فيه وفي الفن ديالو. فنخليو الكلمة نيوراي. السلام عليكم، لاباس عليكم، كي دايرين؟ الله يحفظك اخويا مصطفى. السلام عليكم، انا سميتي نيوراي، والدي من الرباط ديال الماروك، انا يهودي مغربي. كلشي الاصل ديالي من Maroc، وال famille وكلشي الاصل ديالي من Maroc. وفي الدار ديالنا في كلشي الوقت، في كلشي زمان، كيعملوا الحوايج ديال ال Maroc، زعما بحال الماكلة ديال ال Maroc، بحال الموسيقى، ليبريتو، كلشي ديال ال Maroc. وفي كل يوم كيهضروا على الملك ديالنا محمد السادس، الله ينصرو الله يعطيه الصحة، الله يحفظه. و Maroc هي في قلب ديالنا، ديما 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 كيهضروا على ال Maroc، و كيعملوا ليا حوايج على السلام بين يهود المغاربة وبين العربين المسلمين في Maroc، كيفاش كاين بيناتهم السلام والحب، بزاف بزاف الحب زوين وهادشي. وما كاينش بحال الشعب المغربي في كلشي العالم، في كلشي بلاصة كتشوف مغربي كيقول لك تبارك الله عليك، مرحبا بك، لاباس عليك، كلشي مزيان، الله يعطيك الصحة وهادشي. او تبارك الله عليكم بزاف. بغينا تكلمنا شوية على الفن ديالك، بما انك فنان كبير في اسرائيل وعندك مع الموروث الثقافي المغربي، بغينا تعطينا شي موال ولا شي كلمة، وشنو هي الاحلام ديالك ان شاء الله والاهداف المستقبلية في المغرب. شكرا بزاف. نعطي لك شي حاجة شعبي مغربي. ما انا الا بشر، عندي قلب نضار، ما انا الا بشر، عندي قلب نضار، وانت كلك خطر، ما تبكاش تحقق فيها، لا تكون لحتك الماء. انا ضد الحقبة وراضي بالقسمة ومقطوع حب عليا يا سيدي. شكرا بزاف. هادي انا الخدمة ديالي هنا في اسرائيل، انا مغني زعما بحالي وبحال الوالدين. كاينين بزاف ناس في كلشي اسرائيل، كاينين 8 مليون ناس، 1 مليون ناس اصول ديالهم من Maroc. وانا الخدمة ديالي انا مغني، الخدمة ديالي في العرس والحنه ديالهم ديال يهود مغاربة، ونكدير في الخدمة ديالي بزاف بزاف الموسيقى ديالكم ديال Maroc، ديال الشعبي ديال Maroc، وشقوغي وملخون وكل شيء. هذه في الخدمة ديالنا هنا في اسرائيل. بغيناك ان شاء الله تجي تكون عندك حفلات في المغرب ان شاء الله، وتجي انت دينا شي اغاني، وتنشكروك على الاستضافة ديالك، وشي كلمة للجمهور المغربي ان شاء الله في العالم كامل. ان شاء الله. اول مرة ديالي كنت في Maroc في شهر 5 2022، كنت في Maroc، والناس ديالكم في Maroc كيشوف قالت لهم انا يهودي مغربي والدي من Maroc، كيقول لي مرحبا بك، هذه بلاد تاني ديالك، وبزاف بزاف كيعطيوني لنا الصواب. عندكم الصواب نتوما الناس ال Maroc، عندكم بزاف بزاف الصواب. زعما انا ما كعرفك وانت ما كعرفني، ولكن عندكم في الدم ديالكم عندكم الصواب بزاف. وعلى هادشي تبارك الله عليكم والله يحفظكم لينا. مرحبا بكم كاملين كاملين كاملين، نتوما وفاميليا ديالكم، كلشي مرحبا بكم، هذه بلاد تاني ديالكم. شكرا نيوراي، وتنقولوا bye bye الاخوان، تحية لكم. شكرا نيوراي على الاستضافة، شكرا.